السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. المفتي محمد مرغوب القاسمي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وحيا الله إخواني من المشاهدين وأخواتي من المشاهدات. بإذن الله تعالى يسرنا في حلقة هذا اليوم أن نعرض عليكم سؤالا مفيدا ومهما جدا مع جوابه. يقول السائل: إن الإمام الواحد يصلي بالناس صلاة التراويح 20 ركعة في المسجد، ثم يصلي ببعض الرجال والنساء في البيت، هل هو يجوز أم لا؟ فما هو حكم الشريعة؟ نعم، هذا السؤال مفيد ومهم جدا، والجواب عنه أن الإمام الواحد يصلي بالناس صلاة التراويح 20 ركعة في مسجد، ثم يصلي ببعض الرجال والنساء في بيت في وقت واحد، هذا لا يجوز، لأن التراويح سنة، والسنة لا تتكرر في وقت واحد. ولو صلى الإمام التراويح بالناس مرة أخرى فصلاته تكون نافلة، والجماعة لها مكروه، وصلاة القوم سنة، والسنة أقوى من النافلة، فلم يصح الاقتداء. قال العلامة علاء الدين الكاساني رحمه الله تعالى في الكتاب بدائع الصنائع: لا يصلي إمام واحد التراويح في مسجدين، في كل مسجد على الكمال، ولا له فعل، ولا يحتسب التعليم من التراويح، وعلى القوم أن يعيدوا، لأن صلاة إمامهم نافلة وصلاتهم سنة، والسنة أقوى، فلم يصح الاقتداء، ولأن السنة لا تتكرر في وقت واحد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أنج المسلمين في كل مكان. اللهم أنج المسلمين المستضعفين في سائر